لو انا بقى باكل طول النهار ماشي طول الوقت فطول الوقت في انسولين سبايكس، طول الوقت الانسولين بيعلى، طول الوقت الانسولين بيعلى، وكل ما باكل نشويات. جميل. وبين النشويات والنشويات باكل فاكهه، وبين الفاكهه والفاكهه باكل شوكولاته. فكل شويه الوقت. ايه ده الدايت بتاعي. ما شاء الله. انا عارفه على فكره. ايه ده عرفتي بالظبط منين؟ اللي انا ماشي عليه كل يوم. انا دكتور وعد، نوتريشنست ويوتيوبر واكس دانتست، كنت دكتوره سنان ومن مدرسه الصيام المتقطع والكيتو. البحر والطاقة الحلوة. بس كده انا اللي هبتدي النهارده. ها هللويا. مديهاني انت في الحلقه التقيله، خش يا ريس. الحلقه الاجريسيف، الهيلثي. ايه ده؟ ايه الحلقة الفتحه دي؟ كله يبطل اكل مبدئيا قبل ما نبتدي الحلقه. معانا النهارده وعد. هاي. وعد يعني من اكتر الناس اللي بتتكلم في النيوتريشن فيك يا بلد. كله يا جماعه يبتدي بقى ايه، يبطل اكل كده ويركز معانا في الحلقه دي كويس. انا عجبني انك قلت يبطل اكل مش يقلل الاكل ولا مش لا هيبطل. بقول لك ايه، انا شفتك على اليوتيوب وبقول لك انا عارف اصلا كله هيبطل بعد. يعني هنبطل مش هناكل تاني غير. استاذ وعد دكتوره. طب طب اقسم بالله والله العظيم معايا نعم. الادله والمستندات. نزل رجلك. لا دكتوره يلا نزل رجلك. عادي يا كريم براحتك. لا طب احكي لنا بقى بجد. انت نيوتريشنست، اسمها نيوتريشنست؟ اسمها نيوتريشن بالعربي ايه يعني ترجمتها ممكن تبقى اخصائيه تغذيه، حد يعني خبير تغذيه كده. اخصائيه تغذيه. ايه اللي المفروض الواحد يعمله عشان يبقى اخصائي تغذيه؟ ليها طرق كتيره قوي، فيها شهادات، فيها دبلومات، فيها حاجات كتيره قوي. بس انا اللي انا واخده شهاده، يعني هي اللي بدات بيها الموضوع ان انا خدت شهاده نوتريشن. بس اللي خلاني اصلا يعني ابقى نوتريشنست هو انا بحبها فخدت الشهاده وتعلمت منها حاجات. بس دلوقتي معظم اللي انا بقوله اصلا يعني من بره الشهاده. أوكي. بس هو يعني انت بتتعلم بدات بقى في سيلف ليرنينج، بس الشهاده هي اللي كانت الباب، او هي اللي سمتني سيرتيفايد نوتريشن. ان انت يبقى اسمك دكتوره ده PhD يعني دكتوراه؟ لا انا دكتوره اسنان دنتست. طب ما تحكي لنا بقى كده مبدئيا انت دخلتي في القصه دي ازاي؟ انا لو قلت لها على فكره هو فعلا متفاجئ، انا ما قلتلوش قبل كده. لو قلت لها وانت بتتفرجي على كوره انا اصلا كريستيانو رونالدو ده بتاعت كله. على فكره فعلا انا ما قلتلكش قبل كده ان انا دكتوره اسنان، صح؟ دي مفاجاه. انا خريجه طب اسنان عين شمس. حلو تمام. اتخرجت من الكليه وانا ما بحبش طب الاسنان خالص. بس هو ده يعني لقب دكتوره من ان انا دكتوره اسنان. اوكي تمام. بس اول ما اتخرجت من الكليه ما اشتغلتش دكتوره اسنان خالص. شفت الدخله دي، شفت الحته دي تويست، خدتش بالك انت؟ يعني انت نيوتريشنست دكتوره، دكتوره في النيوتريشن، لا دكتوره سنان. فواخده دكتوره من سنان. انا بوريك لقب دكتوره جاي منين. بس انا بستعملها في اي حاجه. ايوه عادي. ايوه لا تمام. أنا بتلعبي فيديو جيمز دكتوره. ما انت لو قلت لي استاذ، عارف، قلت لي كمل، وعد أنا كنت قلت. هبقى تمام. كنت هبقى تمام. بس ما اشتغلتش بقى دانتست خالص عشان انا ما بحبهاش، واشتغلت في الفتنس، اشتغلت كل حاجه بقى في الفتنس. ابتديت ازاي بدات خالص كنت بعمل كلاسز، كنت بدي كلاسز في الجيم. يعني كنت بمرن مجموعه من الناس بس وخدت فيها شهاده برضو. ده كلاسز ايه؟ فتنس. بس انت ايه اللي دخلك اصلا في حته الفتنس؟ بحبها يعني. أوكي. انا كده فأنت هو كنتي- اصلا اللي دخلني في الموضوع ده ان انا بحب التمرين اصلا ده بعد الجامعه على طول؟ ده يعني واحنا لسه يعني اول ما ماشي. خلصنا سنه 5 حتى لسه ما كنتش اتخرجت أوكي. وخدت شهادتي ولا اي حاجه. ابتديتي تتمرني؟ اوكي. بعدين بدات ابقى بيرسونال ترينر، اوكي. اللي هو بمرن شخص. بعدين خدت الشهاده وبدات ابقى نوتريشنست. حبيت بقى في النوتريشن ايه، انه جمع بين الفتنس والطب. اوكي. النوتريشن اصلا كيمياء، فبالنسبه يعني لك اسهل من اي حد تاني برضه؟ امتع يعني. انا بحبه. انا هي دي اصلا الحته اللي انا كنت بحبها في الطب. يعني ما كنتش بحب الجزء الدنتال، الجزء بتاع الاسنان، بس كنت بحب البايوكيمستري والحاجات اللي فيها كيمستري، الحاجات اللي فيها كيمياء. فبالنسبه لي النوتريشن بقى كانت السويت سبوت اللي بين الطب والفتنس. طب لما بتقولي فبس. الشهاده بتاعت نيوتريشن دي اللي هي ايه؟ اسمها SFN. اوكي. اسمها دي- SF. عارف CFT بتاعت البيرسونال تريننج؟ هي زيها بس بتاعت النوتريشن. عارف CNN؟ الCBS. هو كريم سبيسيفيك قوي عايز يعرف اسم الشهاده. لا عايز يعني النهارده لو واحد عايز يعمل، لا بص، لو واحد عايز يبقى نوتريشن، عشان بستقل السؤال ده كتير. لو واحد عايز يبقى نوتريشن زي ما بقول لك، ليها قصص كتير، ليها طرق كتيره قوي، في شهادات كتيره قوي، في دبلومات كتيره قوي. دي هتبقى اسمك سيرتيفايد نوتريشنست. جميل. بس في الاخر ممكن تختار اصلا تمشي على مدرسه تانية، يعني مفيش شهاده تخليك نباتي.
مفهوم. مفيش شهاده تخليك كارنيفور ولا هتعلمك تعمل ده ازاي. مفهوم. مفيش شهاده هتعلمك تعمل الكيتو ازاي. هو هنتعلم البيز، انت بتتعلمي النيوتريشن بتاع التغذيه في جوه الجسم بتمشي ازاي. الاساس. بالظبط. وبعدين انا بختار مالك يا بس في حاجه معينه. لا ما ايه اللي كل حصل؟ مفيش شهاده تخليك كارنيفور؟ عارف ايه مفيش كارنيفور؟ شهاده تخليك نباتي؟ مفيش حاجه تخليك بيتبول مثلا؟ لا. انت بتقولي ايه يعني يعني ايه مفيش شهادة؟ يعني هتخليك نوتريشنست، مفيش شهادة هتعلمك تخليك البيز. كارنيفور؟ ما ينفعش ابقى كارنيفور بجد مش عارف ايه كارنيفور يا بس. والله العظيم ما اعرف. ما احنا لازم نخش على فكره في كل الحاجات دي. لا وعايز اقول لك حاجه، هتلاقي 85% من المشاهدين ما يعرفوش ايه يعرفوش؟ كارنيفور ده. اوكي، عايز نبدا بالكارنيفور؟ يعني طب ما تديني جس. تخيل كارنيفور عباره عن ايه؟ ده نوع من انواع الدايتس زي الصدار بتاع الستاير مثلا. كارنيفور يا جماعه دايت اللحمه، دايت الاسد. انت عملت كده ان انت انت كده فاهم يعني؟ انت كنت عارف. ايوه الدايت بيبقى فيه حاجات عارفين النباتيه عكسها. كنت بحاول اعمله فتره بجد. اهو كريم عارف. كريم من 15% اللي عارفه الكارنيفور. مش شايف العضلات. شايف. بص انا هعديها عشان احنا لسه في اول لا لسه في اول أنا البودكاست، شايفة. فمش وقت ان انا ايه اقفشك في الحاجات دي. بس تمام، انت عملت الكارنيفور سي بي اس. انا معايا السي بي اس. تمام. انا اسف لا والله براحتك. يعني نرجع تاني للموضوع. فالشهادات هي الفكره نباتي وكارنيفور. انا ما قلتش كده، انا قلت الشهادات هتبقى هي البيز اللي هتخليني نوتريشنست. بس لو انا مثلا سمعت نوتريشنست بيتكلم في النباتيه او بيتكلم في اضرار السكر او بيتكلم في فوائد اللحمه ولا فوائد البيض زي كده، دي مش حاجه انا متعلمها في شهاده. دي مدرستي انا اللي بقرر بقى بس الشهاده هي شهاده لكله عشان تبقى نوتريشنست. يعني هي النيوتريشنست جواها ان انت بتفهمي في النباتي والكارنيفور. انت بتفهم البيز. انت بتفهمي كل جسم الانسان جسم المفروض بيرياكت. البيز ايه؟ البيز الاساس. هل هو إن كل اكله وازاي بتاثر جوه الكيمياء بتاعت بالظبط. البني ادم. بالظبط. تمام. بالظبط. تاثير ده ايه؟ الناس اللي بتتمرن المفروض ايه؟ وفرق مثلا دايباتيك عن اللي مش دايباتيك، حاجات كده. السكر مثلا لما بتاكل سكر كتير بيزود ايه؟ طب جسمك بيرياكت ازاي، بيأثر ازاي، وهكذا. بالظبط. حلو قوي. هنخش على كل الحاجات دي لان انا برضو يعني عندي شويه اسئله لذيذه. بعد ما عملت شهاده النيوتريشن ذاكرت انت لوحدك بقى حاجات تانية اللي هي واشتغلت نوتريشن وبطلتي البيرسونال تريننج. ما كنتش عارفه اعمل الاثنين مع بعض كانت مجهده يعني، ما كنتش عارفه اعمل الاثنين مع بعض. فقلت خلاص اختار بقى الحاجه اللي بالنسبه لي احلى واللي هي النيوتريشن زي ما بقول لك، علشان كانت بالنسبه لي سويت سبوت يعني فيها حته برضو كيمياء وكده، وفي نفس الوقت برضو في الفتنس كنت بشتغل في جيم، كنت مبسوطه يعني. كان عندي نيوتريشن اوفيس جوه الجيم. طب هو ممكن حد يخش يبقى دكتور نيوتريشن؟ يعني ممكن حد يخش مثلا جامعه 4 سنين نيوتريشن، في حاجه اسمها كده ولا لا؟ مش عندنا في مصر. أوكي. بس معظم النيوتريشنز بيبقوا صيادله يعني، ده الكومن. اوكي. فمعظم الصيادله بيتخرجوا بيبقى عشان فاهمين الكيمياء كويس قوي. هي اصلا المفروض النيوتريشنز اصلا يبقى صيدلي بس واقعي. ماشي. This podcast is powered by VU, a mart in an app. وانتوا بتقولوا كيمياء ازن كيمياء البني ادم. بايوكيمستري الكيمياء الحيويه. ولا الاكل برضو فيه كيمياء؟ لا لما نقول الكيمياء اللي انا قصدي عليها بايوكيمستري اللي هي الكيمياء الحيويه. ازاي جسمك هيرياكت هرموناتي والانزيمز بتاعتي والحاجات دي، غير بقى الكيمياء اللي احنا كنا بناخدها في المدرسه، الكيمياء اللي هي وكل واحد طبعا مختلف عن التاني. دي المفاجاه. انا دايما بقول كلنا كميتنا واحده، احنا مختلفين في جيناتنا، مختلفين في عاداتنا، انما البيز واحد. طب امال ليه؟ طب ماشي، في حاجه يعني بعد كده حصل حاجه ولا احنا خلاص احنا في الوقت الحالي بعد ما خلصتي الشهاده وذاكرتي وعملتي؟ بعدين انا خلاص كنت شغاله دلوقتي في جيم، عندي نوتريشن اوفيس وبستقبل كلاينتس، وهو ده اللي خلاني ابتدي اقرا في حاجات تانية. ليه بقى؟ البيز او الحاجات المعتاده، الدايت المعتاد لما كنت بعمله مع اغلب الناس ما كانش بيشتغل. ايه الدايت المعتاد؟ ان انا بعمل لك بيزيكلي باكلك نفس اللي كنت بتاكله بس بقلل لك الاكل. معظم الناس ما كانش بيشتغل حلو قوي مع 16 17 صغيرين تينيجرز، اشتغل مع الرياضيين جميل، انما الشخص العادي متوسط الناس العاديه زيرو. فده مجرد ان هو بيقلل سعرات حراريه. بالظبط. ماشي. فكنت بقى هو ده اللي انا اتعلمته. ما بيشتغلش، ما بيخسوش يعني الواد بيجوع على الفاضي. بيجوع على الفاضي فعلا. هو فعلا بيبقى جعان وما بيخسش، وانا حسيت ان هو في ايه، فقلت ما يمكن في طريقه تانية. فبدات ريسيرش ومنها بقى دخلت في مدرسه الهرمونز، ان احنا ممكن نعمل دايت يشتغل على الهرمونات بدل ما احنا بنشتغل بس على ان احنا نقلل الكميات. ماشي. وبقينا في وقتنا الحالي دلوقتي. وبعدين بدات بقى سوشيال ميديا،
اوكي. بدات سوشيال ميديا، بدات الاول على الفيسبوك، بعدين بدات يوتيوب، وبعدين بدات الانستجرام. ايه اقوى حاجه بقى في السوشيال ميديا انت فيها؟ انا يوتيوبر اصلا، يوتيوبر. بس بعد كده بدات بقى عشان في ناس بتبقى اصلا مش يا اخي مش عالم حابة قوي اليوتيوب ده ال- معقد. احنا بحبه الاثنين قوي. لسه داخلين اليوتيوب بقالنا شهرين تقريبا. انا بحب اليوتيوب اصلا ككونسومر، يعني انا كوعد انا بحب مدمن اتفرج عليه. يوتيوب. انا هو بعشقه. يوتيوب. هو بيحب عندي اليوتيوب مدمن ككونسيومر. إدمان. هو تحفه. هو عامل البريميوم. وانا والله بقعد اقول فهو- للناس انتوا ازاي ما عندكوش انتوا ازاي بريميوم؟ والله العظيم ايه ده وانا في ايه؟ لسه هقعد اتفرج على اعلان وكده. لا ايه انا ده؟ عايزه اعمل بريميوم. فهو ما بيشوفش الاعلانات ايوه وانا ودافع فلوس. والله انا فاحنا بقى انا اعمل ايه؟ بتخش من عنده. ايه ده؟ طبعا يعني انت واخد الباسورد حاططها على عشان تعرفي الجهاز والله العظيم كرم اخلاق. الله عايش آه. بقى. لا على فكره ما عملتش كده مع حد ومش ناويه يعني. انا البريميوم عايش بتاعي على بتاعي ال- لوحدي. وكل ما اجي له البيت يقول لي على فكره ما تيجي نتفرج على اليوتيوب عندي بريميوم. بجد. فلوس. انا شايفه اليوتيوب مختلف عن اي انا عمري ما بلاتفورم. كنت يوتيوبر. عمرك ما كنت يوتيوبر ولا عمرك كنت عمري ما كنت بتحب يعني عمري ما كنت اليوتيوب؟ بتفرج على يوتيوب الا لو حد بعت لي لينك معين اتفرج فعلا؟ على حاجه معينه. لا انا لان انا اصلا بخش على المربع بتاع ابحث ابحث. على يوتيوب واقف مش عارفه ابحث عن ايه. اتفرج على ايه، مش عارف اتفرج ما على عنديش ايه. اي. طب مش بيدي لك ريكومنديشنز؟ المفروض بتطلع لك حاجات يعني شبه الحاجات اللي انت بتحبها. يعني انت هيطلع لك مثلا مسلسلات، مثلا اعلانات. ما لا هو بيطلع له بقى الحاجات اللي انا بحبها. صح. انا اسف، هو داخل من احط هنا فبتلاقي بقى نفسه مش مهتم. 3 خطوط. بيلاقي نفسه فهو مش ابتدى مهتم. يحب اللي انا بحبه. اللي هو ايه ده؟ كارنيفور بقى حاجات كده. مياو. ايه ده بجد؟ يا ابني انت اخويا، يا ابني انت اخويا. يلا لا انت اخويا يلا. والله العظيم. ايه يعني باسورد بريميوم الكلام ده؟ طيب قوي يا عم. انا بقى عمري ما بجد كنت مستحيل بتفرج على أعمل يوتيوب. كده. العظيم برنس. ايوه. على فكره ايه يعني مش ما فيش وقت حلقه يكفي الحاجات اللي انا متخانق دلوقتي. الحاجات اللي انا بديها له ببلاش. اوه. فيعني ايه البنطلون ده اصلا. البنطلون ده بتاعي يا فندم. يعني خلاص ماشي خلاص يا باسل، صادق صادق. فانت عندك اليوتيوب اقوى حاجه. وهو ده اكتر حاجه انا بحبها، لان انا بحب اقعد واتكلم واشرح، وبحب اخش في الموضوع بالتفصيل ككونسومر وكيوتيوبر. يعني انا لو داخله، مش انت بتقول بتخش على ابحث ما بتبقاش عارف هتبحث عن ايه؟ انا ببقى عارفه هبحث عن ايه. فبخش إيه بقى؟ مثلا بقى ادخل اعمل مثلا سيرش على intermittent fasting، هدخل اعمل سيرش على الكيتو، هدخل اعمل الانترميتنت search- فاستنج ده اللي هو ايه؟ بس هي متقطع. اوكي. بس فانا بحب في اليوتيوب ان انت مثلا لو عملت سيرش على حاجه، او انت كيوريوس انك انت عندك فضول تتعرف او تتعلم على حاجه، هتلاقي فيديو يشرح لك في محتوى كتير اه وحاجات كتير. حاجه فعلا ممكن تخلص اليوتيوب فيديو تحس ان ايه ده انا فهمت. والناس بقى اللي بتتفرج عليكي ممكن تلاقيهم بعتولك على الخاص عشان يقولوا لك عايزين مثلا نظام غذائي انا ما محدد. بقتش اعمل سيشنز انيمور، يعني بتابع في جروبس، بتابع في مجموعات، ما بقتش اعمل سيشنز انيمور. بس انت كنت بتعملي كده في كنت الاول. بعمل كده في الاول. أوكي. ليه بقى ما بقيتيش تعملي؟ كبرتي على الناس اللي بيحكوا. That's so باسل يعني بجد مش كبرت، بس اولا في حاجات ثابته عندنا كلنا، فانا حسيت انه في حاجات ثابته بتتقال لكل الناس، فطب ما نعملها لكل الناس، او نجيب مثلا معظم الناس اللي عندها مقاومه انسولين، معظم الناس اللي عندها سكر، معظم الناس اللي عايزه تخس، او معظم الناس اللي عندها نفس الحاجه، ونحطهم في جروب ونعمل عليه نعمل نفس اللي احنا بنعمله. هيتبقى حته بيرسوناليزد. الحته البيرسوناليزد دي انت بيبقى ليك اكسس معانا في الجروب بتاعنا انك تسال، اوكي. فهنرد على الحته بس ما البيرسوناليزد. تحسيش ان بالذات في الحاجات دي، ده جسمي مثلا، جسمي انا لوحدي، فانا دايما بحس ان ممكن ابقى عايز حد يقول لي حاجه ليا انا. تمام، ما انا بقول لك في جزء بيرسوناليزد، بس احنا بنبقى متخيلين ان الموضوع كله بيرسوناليزد، الموضوع كله مشخص، الموضوع كله هيفرق خالص من باسل لكريم. لا، يعني اللي هتفرق من باسل لكريم حته صغيره. لو باسل وكريم الاثنين عايزين يخسوا، او لو باسل وكريم الاثنين عايزين يبنوا عضلات، هتفرق في حته صغيره. يعني مثلا في بروجرامز كتير قوي. قوي. باسل اوريدي عنده عضلات وكريم ده كده عايز. احنا لسه ما اتكلمناش ان انت مياو. احنا لسه ما اتكلمناش ان احنا جيم بوديز. احنا لسه ما لا، اتكلمناش لسه ان احنا جيم بوديز. بس فهي بتبقى الفروقات مش زي ما احنا متخيلين، مش كبيره قوي زي ما احنا متخيلين. طب سؤال بقى في الصميم. مم. انت قلتي ان الكيمياء بتاعت كل البني ادمين واحده. ازاي الكيمياء بتاعت كل البني ادمين واحده وبتتاثر بنفس الحاجات المفروض، وفي كذا نوع نظام غذائي؟ يعني في ماشي. كيتو وكوتو
وقبل اصلا ما نخش كمان كوتو ده مبدئيا قبل ما نخش في كده كمان ليه طيب في حاجات كده. قبل ما نخش في نظام غذائي كامل في وجبات. يعني ليه ممكن مثلا انا الرز يتخني ما يتخنوش ماشي. سألت انت ماشي. سؤال على سؤال دلوقتي ماشي. هتجاوب هي على انا ايه؟ بعلي عليك بقى. ده سؤال حلو. لازم يا باشا تجاوب بعدين نخش على لازم السؤال اعلي اللي عليك. ده سؤال حلو عامه. سؤالي احلى. سؤال حلو. ماشي. ما هو السؤال بس. الحلو يجي في الاخر بس معروفه الحلو يجي في الاخر الديزرت. طب هتردي على ايه بس الاول عشان نساله انا تاني. نسيت اصلا انتوا الرز بس قال ايه اصلا خليكي في موضوع الرز. قال أنا كنت ازاي كل بسأل- واحد كيمياء واحده. انت طيب بتقولي الكيمياء واحده هو يعني ايه لكل كيمياء الناس. واحده اصلا؟ انا من اول ما طلعت انا بقول كيمياتنا كلنا واحده، وفعلا في ناس كتير قوي بتقول لي زي كده. طب ازاي بقى؟ مش عارفه مين بيتخن ولا لا. طب مش عارفه على فكره صاحبي بقى بياكل وما بيتخنش وانا بتخن. بيقولها لك بالطريقه دي. ايوه على فكره هتتفاجئ المفروض ان ما احنا ترديش عليه عامة. معظمنا بيجي لنا نفس الافكار. آه. يعني بتجي لنا نفس طيب كميتنا كلها واحده او كلنا كميتنا واحده، معناها انه مفيش مثلا حد المفروض ياكل 5 وجبات في اليوم وحد المفروض ياكل وجبتين. يعني انت مثلا بتسمع ناس تقول لك اصل انا من الناس اللي لو قعدت ساعتين من غير اكل بتعب جدا وبدوخ. مفيش ناس ربنا خلقها لازم تاكل كل ساعتين. احنا كلنا عادي ممكن نسرفايف من غير اكل، ممكن نتعايش من غير اكل فتره طويله، والا ما كانش زماننا جينا، لان ده الانسستورز بتاعنا اجدادنا كانش عندهم اختيار غير كده. فما فيش ناس جسمها يستحمل تصوم وناس جسمها ما يستحملش تصوم. او في حاجه تانية، اصلا انا من الناس اللي لو قطعت السكر بتعصب جدا وبصدع جدا، يبقى انا من الناس اللي ما ينفعش تقطع سكر. نو طب ده معناه ان معلش. انا متعود عليه، ده معناه ان انا مدمنه. بس ده انت بتتكلمي في واحد بيسأل عن هو انا ازاي اعيش، اللي هو انا زمان مثلا كانوا بيفكروا فيها ان هو انا بس عايز اعيش، انا مش عايز اعمل جسم، انا عايز اعيش. ماشي حلو. مم. وقدام كده ده انا واحد اللي هو ده انا واحد ببقى عايز ان انا زي ما تقولي ابقى في احسن اشكالي او احسن ماشي. تمام ان كميتنا واحده، مهم. ان احنا كلنا ممكن نفضل عايشين بعد 3 ايام من غير اكل مثلا. مهم. ماشي تمام. جميل. بس هل كميتنا واحده ان احنا برضو في نفس الوقت لو انا عايز ابقى في احسن شكل ليا او احسن صحه ليا، ازاي دي مختلفه رغم ان احنا كميتنا واحده؟ هو انا كنت بقول لك المثال بتاع التعايش ده علشان اوريك، او يعني يبقى مثال يوريك ان احنا فعلا كلنا لو تحت نفس الكونديشن، لو تحت نفس الظروف هنعيش واحنا عندنا القابليه دي. يعني مفيش ناس قادره تعمل ده وناس مش قادره تعمل أوكي. ده. بس لو جينا مثلا نتكلم في الهدف بتاعنا، الهدف بتاع وعد والهدف بتاع كريم والهدف بتاع باسل، كلنا اهدافنا مختلفه غير بعض. ما ينفعش بقى تيجي تقول لي انت عملتي صيام متقطع. لا على فكره انا من الناس اللي ما ينفع لهاش ده، او ان ده يمشي مع ناس وناس لا. ممكن هيمشي بدرجات. اوكي. يعني ممكن واحده تحتاج تصوم 14 ساعه وباسل ما شاء الله يحتاج يصوم 20 ساعه، وكريم هيصوم 6 ساعتين بس. ساعتين كوكو مثلا. لكن ما فيش حد المفروض يصوم وحد ياكل طول النهار. ايوه بس معلش عشان احنا عمالين ندخل القصص في بعض. الكيمياء كلها واحده بتاعت البني ادمين. ليه في نظام غذائي مختلف في كذا نوع؟ هل ده اوبشنز يعني؟ دي مدارس طبعا اوبشنز. وعلى فكره انت هتلاقي لكن انا لو عملت كيتو هيخسسني زي ما لو عملت الصيام المتقطع هيخسسني زي ما لو عملت كالوري مثلا. لا على حسب انت مين وعلى حسب انت تجربتك ايه. طيب ازاي يعني اللي انا عايز اقوله ان لو كلنا كميتنا واحده وفي نظام غذائي مختلف اوبشنز وحاجات لذيذه، اكيد في واحد ناجح بما ان كلنا كميتنا واحده، اكيد في واحد ناجح اكتر من الباقيين كلهم. ليه ما يبقاش هو ده المعتمد، واللي هو يا جماعه انا محمد انا عايز اخس اعمل اكس علشان اي حاجه في الدنيا، يعني الدايت زي اي حاجه في الدنيا في مدارس. انا دايما حتى الناس بتقول لي كده بس انتي بتقولي كذا عكس كلام دكتور مين. ما هي دي مسؤوليتي ان انا هختار اسمع مين، واحنا عمرنا ما هنبطل او عمرنا ما مش هنحتاج نعمل الخطوه بتاعه الترايل اند ايرور، ان انا اجرب واشوف ايه اللي هيشتغل معايا. ولو قست ده على اي حاجه في الدنيا، انت عارف التمرين مثلا لو سمعت كذا بيرسونال ترينر اللي ممكن جدا يقولوا الكلام عكس بعض عادي جدا. يعني البق بتاع ان انا الكيتو يا جماعه بيشتغل معايا حلو قوي بس الصيام المتقطع ما بيشتغلش مع جسمي، ده اي كلام. ممكن تكون ما اديتوش مساحته او ما اديتوش وقته او ما عملتوش صح. بس فكره انه لما احنا كلنا كميتنا واحده، طب ليه في كذا دايت؟ لان في كذا مدرسه ولان في ناس عندها ميول تروح ناحيه حته. بس الصيام المتقطع ما بيجيبش كورونا. باسل جاله كورونا من الصيام يا جماعه. باسل يا جماعه اتكلمنا مع بعض. باسل يا جماعه انا كنت نيوتريشنست بتاعته ومشي على الدايت بتاعي كام 3 ايام 3 ايام بعدين جاله كورونا وقرر ان الصيام متقطع جاب له كورونا. يا باشا انا عمري ما جالي كورونا ليه؟ اغرب كومبلين في حياتي. اهي
انا عمري ما جالي كورونا في حياتي. لا عمرك ما جالك برد صح؟ تمام. لا جالي برد. عمري ما جالي كورونا في حياتي. وكان دايما يقعد يقول لي كورونا عمرها ما هتجيلي. وسافرت ورحت وجيت ما بيجيليش كورونا. وقعدت في حتت ممكن نبقى 15 واحد 14 واحد يجي لهم كورونا وانا الوحيد اللي ما يجيليش. يبقى انا بيجيلي كورونا ما بيجيليش. ما بيجيلوش. اجي بقى اقابل دكتور وعد اخصائيه الغذائيه السنان. تغذيه. تمام. اقول لها انا عايزه اجرب بقى. هتقول لي الصيام المتقطع هو الحل. قلت لها امين يلا بينا اعمل كذا كذا. وبعتت لي الحقيقه مع ان هي بتعملش بيرسوناليز بس احنا صحاب وكده وبنروح نفس الجيم. قامت عامله لي نظام غذائي مخصوص ليا. فحسيت بان انا كتبت عليه باسل الزور وكده وحسيت ان انا مميز جدا مش مجاميع. تمام. ابتديت اول يوم بعتت لي قالت لي ايه الاخبار. قلت لها والله جوعت يا دكتور قوي مش 16 ساعه ما باكلش ليه ولا كفره ولا ايه كده. انا النظام ده ما بينفعش معايا. تاني يوم قامت مكلماني قلت لها بس لحظه بصلي المغرب اصلا حاسس ان على فكره انت قلت لي ان الاكل عجبك جدا. انا كنت حاطه لك كل الحاجات اللي بتحبها ده حقيقي. عشان بس نقول لا ده حقيقي بجد. بس انا حسيت احساس رمضاني فاهمه. وبعدين كل ما اجي اشرب ميه احس ان انا بعمل حاجه غلط وكده. هي اكيد هتشرح يعني ايه صيام متقطع فاهم. هي هتشرح يعني ايه صيام متقطع فهنفهم موضوع الميه وكده. المهم ثالث يوم رابع يوم يا باشا جالي كورونا. مين السبب؟ لا في حاجه غلط يعني obviously وعد. في حاجه غلط. هو الصيام يجيب كورونا. يعني والله العظيم جالي thousands of complaints يعني في حياتي بجد. يعني انا اصلا كنوتريشنست يعني ده العادي عندنا ان احنا مثلا ممكن بعد ما حد يعمل معايا دايت بعدها ب3 ايام تحصل حاجه ملهاش علاقه بالدايت. على فكره انا عمري ما حصل لي كده. يعني خيشت على الدائري بسبب بتبقى غالبا حاجات اوقع شويه من الكورونا بتاعت باسل. يعني ده كان اكستريم قوي الفتره دي. شعري مش عارفه ايه وشي ايه مش عارفه اي حاجه ما لهاش علاقه باي في يومين. طب ما لحقتش اعمل حاجه دبلت يا دكتور. بس ان الصيام يجيب لحد كورونا دي كانت اكسكلوسيف لباسل. ايه هو الصيام المتقطع؟ ما تقولي كده مش هتعملته. اقول لك ان انت بتصوم عدد ساعات معينه. وانت 16 مش فاكر ان انت 16 بجد اسيا. في العادي ببدا مع الناس ب14 بس توصيت بيك 16 ساعه. ما هي بعت لك ورقه لوحدك. المهم يا دوبك 16 بقى. ال 24 ساعه بتتقسم 16 و8 او 14 و10 صح او 6 مش لازم تعمل حسبه يعني. بتعمل مثلا 16 و8. 16 ما تاكلش و8 تاكل وال8 ما تاكلش اي حاجه. لما كلمتها اول يوم قلت لها ايه بقى اضرب بيتز وبراجر وكده. يعني قالت لي لا طبعا السؤال ده بيعصبني. قالت لي لا هتعمل برضو دايت. قلت لك في الاول السؤال ده بيعصبني. أيوة بعدين بدات اشرب. وبعد كده ايه هتعمل دايت في ال8 ساعات. ما تعصبوش وعد يا جماعه لو سمحت قوي. انا عشان كده باصص لك وبحكي لك ما بتجيش كلامي هنا. انا اصلا عشان كده قاعد على اليمين خالص. المهم بتمشي على نظام في ال8 ساعات دول. وبقيه ال16 ساعه ممكن تشرب ميه. ما ينفعش تشرب عصير عشان العصير محصن. ولا في ال16 ولا في ال8 مفيش عصاير. كريم عارف ليه؟ مفيش سكر. انا حاسه ان كريم عارف ليه. مفيش سكر. في سكر. ايوه طبعا. بس المفروض بقى تخس بقى هبل. وخد عندك بقى ياما خسسان ياما. بس بصراحه انا في ال4 ايام واحد قريبي ثروت عارف ثروت التخين عارفه ما شاء الله دلوقتي بنشاته ايه. ما هو ثروت ده بقى انا مره دخلت مع روان كل ما اقول له ايه تخين كده بنهزر مع بعض. انا مش بولي ولا حاجه مش بتنمر عليه بس يا بابا ثروت ثروت كده. انا هجيب ثروت هنا على فكره المره الجايه. شفته بعدها ب23 يوم عشان هو ساكن في 6 اكتوبر فده بعيد جدا. 23 يوم فجاه لقيت مفيش كرش. لا كان كرش اللي هو تحطي عليه صيامه. بقول له انت عملت عمليه ولا ايه؟ قال لي صيام متقطع يا مان. قعد يعمل لي كده بس كده. لا بس هو ثروت يعني شرح لي ايه بقى ثروت تقريبا صوم 28 يوم. هو مش هو ما كانش بياكل 28 فعلا. لا كان بياكل. كان بياكل فول وبيض. بياكل 4 بيضات على نفس القعده. طيب ماشي. ما هو دي طب احنا ليه بنصوم او ليه بنخس اكتر او بنخس؟ انت قلت حاجه مهمه. انت ما قلتليش انه مثلا مقاسه صغر وشكله اتغير. انت قلت لي مفيش كرش اختفى. طب ليه بقى يا جماعه؟ ليه الصيام بالذات؟ عارف ان انت ممكن تعمل دايت تخس عليه 20 كيلو تلاقي بطنك قاعده. ودي كومبلين على فكره منتشره جدا. يعني كتير جدا في ناس تقول انا مهما انزل بطني ما بتنزلش. انا مهما انزل بطني كتير بتتقال كتير جدا. الصيام بيأكتيفيت حاجه اسمها اللايبوليسيس حرق الدهون. فانا حتى لو ميزاني ما نزلش كيلوات انا هلاقي الحتت اللي طول عمرها مضايقاني بتنزل. بالذات البطن. طب ده نجربه تاني بقى المره دي. بس دي 5 ايام بس. انت قبل ما يجي لي الصرص لما يجي لك لو جالك كورونا المره دي يبقى انا اللي جبتها لك.
طب وايه المده بتاعت الصيام المتقطع البيرفكت، ولا هو بقيه حياتك ولا ايه؟ هو المفروض ان احنا طول عمرنا يبقى في وقت في اليوم ما بناكلش فيه. يعني الفكره ان احنا طول النهار شغالين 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 دي فكره مش صح ان كانت حالتك. يعني دايما بقول مهما كنت صغير مهما كنت رياضي ما ينفعش ابقى طول النهار باكل. احنا عندنا مفروض حالتين اللي جسمنا المفروض يبقى فيهم، حتى لو خيار وجزر وكده. لان احنا جسمنا مش ما عندوش نص نص، احنا يا ابيض يا اسود، يا فاد يا فاستد. فكره الخيار والجزر دي هي اللي جت منها فكره السناكس. يا ايه الخيار والجزر يا ابيض يا اسود، يا فاد يا فاستد، يا واكل يا صايم. ايوه ما عندناش في جسمنا النص نص. فالاعتقاد ان احنا عندنا نص نص هي اللي فتح فكره السناك. طب انا هاخد حاجه لحد ما اكل. بس في بتوع اللي هم النيوتريشنستس بيحطوا سناكس. ما احنا اتفقنا ان في مدارس. انا بشرح لك مدرستي دلوقتي. انا سؤال، هو انت مدرستك، انا حاسس كده وقولي لي صحيين لو انا غلطان، ان انت مدرستك ان انت بتحاولي ترجعي لاكتر شكل قديم في الاكل. تحفه تمام. ايام ما كانش في امراض، ايام ما كان اللي هو ما فيش اي حاجه، ما فيش اصلا اوبشنز، انت واحد ما عندكش اختيارات بالظبط. انا دايما بقول اليوم كده. كله الوجبه اللي هتجيلك انت هتاكلها عشان انت كنت في الادغال وعايز تقفش في على فكره من غير حتى ما ترجع لدرجه الادغال. انت لو رجعت 100 سنه 70 سنه ما كانش حد بياكل سناكس، وطول الوقت انت عمال بتتحرك عشان انت الشغل اصلا كان كله حركه مثلا. فده تقريبا المدرسه بالظبط. لا لان احنا اصلا لما فجاه يحصل حاجه تنتشر قوي زي السمنه مثلا، دلوقتي انتشرت جدا، ما ينفعش تقول لي ان المشكله في الناس. السمنه دي اللي هي الاوبيز. لما معظم الناس يبقى وزنها زايد ما ينفعش تقول لي ده الفكره المتعارف عليها ان الناس ما عندهاش اراده، يبقى هم مش عارف. ما ينفعش. لا والاكل سيء طبعا. الاكل سيء، والاكل بقى متوفر طول الوقت، والاكل ما بقاش عليه قيود. والاكل عامه اصلا اسمه unhealthy coping mechanism. يعني ان هو حاجه انا بتعامل بيها مع مشاعري بس بطريقه مش صحيه. متضايق، زعلان، مخنوق، مش عارفه ايه، زهقان، هاكل. ايوه بس هل من الطبيعي ان انا افضل عايش طول عمري بصوم 16 ساعه في اليوم؟ هو انت بعد فتره ال 16 ساعه دول اصلا بيعدوا كده. طب سؤال، لو انا في نص 16 ساعه جوعت، لا لقيت زميلي في المدرسه بياكل سندوتش جبنه رومي سايحه بالطماطم مثلا وريقي لعب وقمت واخد منه سندوتش رومي سايحه بالطماطم وانت في المدرسه بس في البلدي بعدين اصلا مش هتفضل سايحه. حد بياخد معاه سندوتشات يعني جبن سايحه المدرسه؟ الكانتين يا ستي بيوفر سندوتشات جبنه رومي سايحه بالطماطم. هي اصلا خلينا متفقين ان اكل المدرسه وحش قوي. ما علينا. انتوا عارفين دلوقتي السمنه انتشرت قوي بين الاطفال بسبب الاكل ده في المدرسه. بتسبق بس لا بجد والله. طب لو اخدت قطمه من السندوتش ده فانا في نص 16 ساعه بتاثر على الصيام؟ هتاثر، بس انا دايما عايزين نبص للصوره الكبيره، عايزين نبص للبيج بيكتشر، نبص للموضوع على الفكره بس. يعني من غير ما نقعد بقى هو مش عارفه ايه بيكسر يعني انا اول ما بدات خالص كنت بقول خلي بالكم مش عارفه ايه بيكسر، وفعلا الحاجات دي فعلا تكنيكلي بتكسر الصيام. بس انا الاهم عندي ان احنا يبقى عندنا الفكره بتاعت انه المفروض يكون في وقت في اليوم من غير اكل. وعلى فكره بتبتدي تاثر في نفسيتك. بتلاقي عارف انت لما تكون مدمن للموبايل، فكل ما معظمنا دلوقتي كده كل ما تحصل اي حاجه مثلا زهقان واقف في لاين في اي حاجه تروح مطلع ايدك ومطلع الموبايل. معظم الناس بتتكلم على الاكل، مش عارفه مين نرفزني، مش عارفه ايه عصبني، مش عارفه النتيجه طلعت ايه، مش عارفه ايه، هقوم اكل. لما بتقعد فتره وعد الشريره قايله لك 16 ساعه ما فيش اكل، ده بيبقى كانه ديتوكس من ان انا مش هيبقى عندي الحته اللي انا بلجأ لها دي على طول. بعد شويه هتبقى بتعمل كده من غير اراده. يعني انت دلوقتي بتقول انا هفطر 16 ساعه، فاهم قصدك، بتتعودت بتقلب اسلوب حياه خلاص. يعني انا الناس بتبعت لي تقول لي انا ما بقيتش اجوع، انا بقيت بال 18 و19 ساعه ما بقيتش اجوع. وبعدين بنادفانس المرحله اللي بعدها بناكل وجبه واحده في اليوم لو انت قادر. يعني انا حتى دايما في الفيديوز بشرح فيها موضوع الوجبه الواحده. لو سمعتوا عن الاوماند، سمعت عنه؟ لا بس انا بقى ما سمعتش. اكيد كريم سمع عنه. دي بقى ما سمعتهاش. اوماد يعني 1 ميل ا داي. اوكي. فده بيبقى انا دايما حتى بقول ما تزقش نفسك انك تعمله، عشان في ناس بقى ايه، في ناس على فكره كتير بتبقى عايز تخس بسرعه فبتدور على اكتر حاجه اكستريم. انا بقى مش الصيام متقطع بيخسس، طب انا بقى هعمل الوجبه الواحده عشان اخس بسرعه. بقول لهم ما تزقهاش. انت بعد شويه فعلا بعد شويه من صيام 16 ساعه تلاقي نفسك بقيت تعمل 20 دي ومش دريان والله. يوميا ايفن في الكومنتس بتاعتي على اليوتيوب طب كده هتقلب وجبه واحده في اليوم. ايام هتلاقي نفسك ايام بتجوع مره، ايام بتجوع مرتين، وده غلط خالص. هو ده المفروض. طب سؤال، هو انت لما الوجبه وات ايفر وجبه واحده او كذا وجبه في الحبه ال4-5 ساعات اللي انا هاكل فيهم ولا 6 ساعات اللي انا هاكل فيهم،
في لازم اخد بالي انا باكل ايه وما باكلش ايه، وفي كميه سعرات حراريه انا المفروض اخد بالي منها ولا لا؟ الاولى الثانيه لا. اوكي تاخد بالك بتاكل ايه وما بتاكلش ايه. ماشي. لو خدت بالك بتاكل ايه وما بتاكلش ايه مش هتحتاج تحسب سعرات. ما حدش بيحتاج يحسب سعراته الا لو بياكل اكل فعلا صعب قوي فيه نمسك نفسي. يعني انا لو عملت لك بيض هتحسب سعراتك؟ ما حدش بيوفر ايت بيض، ما حدش بياكل كتير، ما حدش عمره تخين عشان كان بيض صح؟ بس بيقعدوا يقولوا ما تاكلش الصفار. لا بطلنا من زمان، ده انا بحلف بالصفار. مش كوليسترول او حركات من دي. مالتي فيتامين. ايه مالتي فيتامين؟ الصنفار ده مالتي فيتامين، يعني اضرب كده اي فيتامين يجي على دماغك في صفار البيض. سي. طب والكوليسترول؟ الا السي. دي. صدق بقى ان الا السي. انا حتى دايما بقول في كل الفيتامينات عشان ببقى عارفه ان حد هيطلع يقول لي، دايما بقول في كل الفيتامينات الا السي، بس ننشن على السي عايشه بس. طب والكوليسترول؟ في ناس كتير بتخاف من البيض عشان الكوليسترول. البيض فعلا يعني احنا موضوع الكوليسترول ده يعني ممكن على ما الحلقه بتاعتنا تتذاع يكون اوريدي ده حصل، بس الكوليسترول فعلا بيعلى لما ناكل بيض او لما ناكل اكل فيه انيمال بروتين او ناكل اكل فيه الحاجات دي. بس الكوليسترول مش هو اللي بيحدد انا صحتي كويسه ولا صحتي مش. اولا هو مش هيعلى بطريقه خزعبليه لان احنا يعني مش هناكل كرتونات بيض في اليوم. ثانيا مش هو ده اللي بيحدد انا حد صحتي كويسه ولا حد مش صحتي كويسه ان انا كوليسترولي كذا. يعني دلوقتي بقى في ايفيدنس كتير قوي ان في ناس كتيره جدا، معظم الناس اللي بتعمل جراحات قلب مفتوح بيبقى كوليسترولها كويس، يا اما علشان ماشيه على التعليمات ان احنا بناكل عيش ورز ومكرونه، الحاجات دي فعلا على فكره بتقلل الكوليسترول، بترفع كل حاجه تانية بس تقلل الكوليسترول، يا اما عشان بياخدوا دواء بيقلل الكوليسترول. بس الاوتكم انه داخل العمليه قلب مفتوح او عنده مرض في القلب وكوليستروله كويس نورمال او قليل. فبدأ يبقى فيه، وفي دكاترة قلب دلوقتي طبعا عشان دي مش حتتي خالص ان انا اتكلم فيها، في دكاترة قلب، في دكتور اسمه دكتور فيليب اوفيديا ده دكتور امريكي، في دكتور اسمه دكتور نادير علي، الاثنين دكاترة قلب، دول الاثنين اللي شفتهم في حياتي دكاترة قلب وبيدوا عكس النصيحة المعتادة. ما هو بالتالي بيقولوا دلوقتي ان الكوليسترول من الحاجات اللي لسه هم بيحاولوا يشوفوا ابحاث فيها اصلا لسه مش فاهمينها قوي. هي حاجة فكرة اتقالت من 50-60 سنة وتراكم عليها حاجات كتير قوي ونسيوا بقى انه طب ما احتمال اصلا تكون مش صح قوي زي ما احنا فاكرين. يعني مثلا معظم الناس اللي بيبقى عندها مشاكل في القلب معظمهم بيبقى عندهم مقاومة انسولين. بيبقى عندهم ايه؟ مقاومة انسولين، انسولين ريزيستنس. طب احكي لنا اكتر، مقاومة الانسولين دي معناها ايه؟ اولا هي فيري كومن، يعني هي منتشرة جدا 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 جدا. كلنا عارفين مرض السكر صح؟ انت بص عملت ازاي لما قلت لك مقاومة انسولين؟ انا مش مقاومة انسولين ايه ده؟ يعني ايه؟ ما هشرح لك. انت عارف مرض السكر ده اللي هو بياخدوه عندهم مرض السكر، بس اللي عندهم مرض السكر نوع اول بياخدوه من بره، بس احنا كلنا عندنا انسولين، ده هرمون في جسمنا. ايوه طبعا. ده اللي بيطلع لما بناكل عشان يقلل سكر الدم. تمام. انت عارف مرض السكر زي ما اتخضيت قوي من مقاومه الانسولين، كلمه غريبه جدا. مرض السكر النوع الثاني اللي هو اللي بيجي للناس لما يقولك حد جاله سكر، ده مرض السكر النوع الثاني، ده بيكون اصلا حاله متقدمه جدا من مقاومه الانسولين. ده في الكتب تعريف مرض السكر النوع الثاني advanced stage of insulin resistance، يعني حالة مقاومة انسولين تفاقمت فبقى اسمها مرض سكر. هو ايه الصح؟ المفروض ان السكر يبقى في، يعني المفروض الصح ان احنا يبقى عندنا حساسية للانسولين، يعني إن الهرمون اللي اسمه الانسولين ده اللي بيقلل السكر في الدم واللي بيدخل الاكل جوه الخلايا يبقى جسمنا حساس ليه، يعني اول ما يطلع جسمنا يستجيب منه بكميات قليلة من الانسولين. لو انا بقى باكل طول النهار ماشي طول الوقت فطول الوقت في انسولين سبايكس، طول الوقت الانسولين بيعلى، طول الوقت الانسولين بيعلى، وكل ما باكل نشويات، وبين النشويات والنشويات باكل فاكهه، وبين الفاكهه والفاكهه باكل شوكولاته، فكل شويه ايه ده الدايت بتاعي ما شاء الله. انا عارفه على فكره ايه ده بالظبط اللي انا ماشي عليه كل يوم. فهو كل شويه لوحدك يا باسم بجد، احب اقول لك انك مش لوحدك يا باسم. الشوكولاته كان شيبسي شفت بعيد. عشان اتاكد ان انا فاهم صح، فانت الانسولين هو اللي يعني كل ما اكل حاجه فيها سكر، السكر في جسمي بيعلى. كل ما تاكل عامه سكر نسبيا بيعلى، وحسب بقى طبعا لو انا باكل شوكولاته غير لما باكل حته عيش غير لما باكل مش عارف ايه بالظبط. فجيت النهارده كل شويه السكر يعلى، الانسولين بيطلع يظبط السكر بالظبط. فالمشكله ان الناس بتاكل سكر كتير، من كل شويه الانسولين بيطلع يعلى لدرجه ان الجسم بيبطل يستقبل الانسولين. بيرفكت، عشان كده اسمه مقاومه انسولين. اوكي عايشه كريم برافو والله. كريم اسرع واحد فهم مقاومه انسولين في العالم، شرحتها لناس كتير قوي. عضلات. عايز اقول لكم انا سرحت في الحته دي والله. طب انا عندي سؤال بقى، يعني غالبا انا عايزه يشرحها لي، يعني كل السيدات هيبقوا عايزين يسالوا هذا السؤال الجميل. قول لي.
بما انك دكتوره قول لي يا فندم، ما هو علاقه الاكتئاب بالاكل؟ علاقه قويه جدا. ليه تقريبا اصلا ما يعني حدش ده بيتخن ولا ده اشتغاله؟ لا ده حقيقي جدا. ما حدش اصلا بيتخن الا لو في حاجه مضايقاه، يا معصباه يا انكشس يا قلقان بسبب حاجه، فبيضطر يطلعها في الاكل، يا اما فاضي. يعني لازم يبقى فيه احساس. ده في حاجه كيميائيه بتسبب ده؟ هي نفسيه، لا مش كيميائيه. احنا بنحب نقول كيميائيه عشان تبان ان هي بره خالص. لا هي يعني سايكل نفسيه كده، عجله كده نفسيه. انا بتضايق زهقان ولازم على فكره اكون قاعد فاضي. صعب قوي تعملها وانت مشغول. طب ليه مش في ناس بتاكل كتير لما بتبقى مضغوطه قوي ايه من كتر العلاقه الشغل؟ اصلا؟ انا متضايق، مش انا لسه قايله لك الاكل unhealthy coping mechanism، طريقه مش صحيه للتعامل مع المشاعر. فانا متضايق او زهقان او عندي اي حاجه من المشاعر اللي هنقولها سلبيه، حاجه انا مش عايزه احسها. ايه اسهل حاجه افرغ فيها ده؟ الاكل، لانه كمان متوفر طول الوقت، ولانه بيديلك البليجر في ثانيه. فهي انت وانت بتاكل الشوكولاته بتطبطب عليك في ساعتها، غير الجيم مثلا. يعني ممكن تحس انك احسن بس بعد شويه. فهي مجرد ان هي حاله ملل، فزي ما بتقولي ان ده عاده الناس تبقى زهقانه فبيبقى عايز يعمل حاجه بالظبط، والحاجه ملل او السهله اللي زعل. قدامه ايوه بس بتبقى هو يعني هل الاكل بيعمل حاجه في جسمي؟ هو ده قصدك في الكيميائيه؟ يعني ايوه قصدي طبعا. هو مكتئب باكل بتتبسط. ببقى يعني مش ببسط بس اللي هو ببقى تمام Relieved. زي ما انت قلتي، حد بيطبطب عليا ايوه فجأة ليها طبعا فجأة حاجة كيميائية. حسيت كده حتة التويكس حضناني من ورا كده وقاعدة معايا بنتفرج على فيلم. ترو. ليه؟ في حاجة البطن في كيميائية. حاجة بتحصل بتخلي مش في البطن، في الدماغ. طالما حاجه بسطتك يبقى هتحصل في دماغك. ففي دلوقتي اصلا دراسات كتير قوي بتقول لك الفرق بين السكر والكوكايين مثلا في الادمان. والسكر طلع اكتر مثلا. فهم ليهم الريفاين كاربز، النشويات المخففه. انتوا عارفين ان في ناس لا تعنيها السكر في اي حاجه، بس المعجنات والمخبوزات والمكرونات والحاجات دي دي اسمها نشويات مخففه، ريفاين كاربز. دي في دلوقتي في بيبرز بتقول انها تاثيرها على المخ زيها زي الحاجات اللي بتانديوز بقى، زي الدراجز وزي الحاجات اللي بتانديوز بليجر ساعتها. هي بتعمل فعلا حاجه كيميائيا تخليك تتبسط. انترستينج. والا على فكره ما كانتش بقت، خلي بالك ان دي حاجه منتشره في ناس كتيره حول العالم. فده برضو هنرجع للنقطة الأساسية ان احنا تقريبا كلنا عندنا نفس البيز. فهو السكر الحاجة اللي بيعملها تانية غير ان هو عشان الملل والكلام ده كله. احنا لما بناكل سكر كتير زي ما انت بتقولي ان هو بيخليكي بيشغل حاجات في مخك بيخليكي مبسوطة دوبامين كيميائيا اللي هي دوبامين زيه زي بقية الحاجات الادمان زي مثلا. والسكر موجود في كل حاجة في كل الاكل تقريبا. ما حدش تقريبا بيبنج على حاجه ما فيهاش سكر. بالظبط. يعني غالبا هتروح سكر، او على فكره حاجات فيها بيبنج. يعني مش هتاكل حاجه بالكيلو الا لو فيها سكر. بص انت قلت ايه بس ايه؟ تويكس هتبقى غالبا شوكولاتايه، هتبقى كده. او ايه بقى الشيبسي والحاجات دي هتبقى نشويات بس لازم يبقى عليها دهون. عشان تعرف تبقى هاي بالاتبل. نشويات يعني لو عملت بطاطس مسلوقه مثلا بدل ما تقيل قوي بقى هاي بالاتبل. انت بتقولي ايه يا وعد؟ والله هشرح لك يا باسل. شويه كلام يا جدع. يا باسل هشرح لك، انت متسرع جدا. حاسس ان انا دخلت كليه طب اسنان. هاي بالاتبل يعني حاجه سهله البلع. عارف لما تبدا تفتح في حاجه سهله البلع. والله لسه هشرح. او اعملي كده امثل يعني. انت ممثل يا باسل. اتفضلي يا فندم. ما بعرفش لسه. لو حاجه فيها نشويات بس هيبقى دمها تقيل، مش هتعرف تبلعها بسهوله، مش هتعرف تاكل منها كتير. زي ما بقى شرحت لك بمثال البطاطس المسلوقه رخمه. لو سيحت على البطاطس المسلوقه جبنه هتبقى حلوه قوي. صح. تاكل منها كتير قوي. او احط عليها صوص. اي حاجه بقى، اي حاجه تخليها دهون وسكر. مفيش صوص، مفيهوش سكر وزيت على بعض. بالظبط. بس يبقى عشان اكل من حاجه كتير لازم يبقى فيها نشويات ودهون على بعض او سكر. رئيل اولاد الذين في ايه. انت جوعت؟ ده مش هدفي خالص على فكره. انا هدفي العكس تمام. انا عمال بس بيجي معاه بالعكس. شايف بطاطس نازل عليها كده. وانا اول ما اجيب سيره اكل بيسرح اساسا. فهو كل الحاجات اللي انت بتتكلمي فيها دي ازاي واحد يبقى صحيا كويس وهيتبع وزنك. اوكي. انا دايما بقول الويت لوس از بونس. يعني الخسان ده كده حاجه هتتبع بمزاجي او غصب عني يعني. اطلاقا بيبقى الاكل الصحي والاكل الطريقه والصيام وكده. طب ممكن نرجع بقى لانواع الدايت. يلا بينا. اتكلمنا فصصنا اظن الصيام. قولي انت تعرف ايه عشان عايزه اعرف. يعني الناس اللي مش مهتمه خالص بالدايت زي باسل كده بيبقى ايه الحاجات اللي انت عارفها اللي سمعت عنها؟ اعرف صيام متقطع.
كنت تعرفه قبل ما تعرفني؟ عرفته في المكسيك. نص المكسيك عايشه اصلا ما بتاكلش بجد؟ والله العظيم. والله انا رحت وقالوا لي 16 و8. والله بجد؟ رحت مكسيك تاني ولا رحت هول بوكس. والله رحت مش انتي رحتي هول بوكس؟ ماشي. معرفش، يمكن انا كنت مع ناس بقى انرجي هيلرز وحاجه كده. اوكي. واعرف الكيتو. ماشي. الكيتو ده بقى مره كريم قعد يشرحه لي في 3 ايام واحنا عايشين في امريكا. اقول له يعني ايه كيتو؟ يقول لي يعني مش عارف. اقول له ايه ده ايس كريم كيتو؟ يقول لي اقول له طب ازاي؟ يقعد يشرح لي بقى لحد ما اخدني من ايدي من السوبر ماركت. رحنا قعد يقول بس شاف الصف ده كله كيتو. ماشي احنا الحاجات دي في مصر. قال لي وما قال لي بقى بس ما فيش في مصر فما تبتديهوش عشان مش هتعرف تعمل ايه بالظبط. تحتاس. واعرف اللي هو الكربوهيدرات لو كارب. اللو كارب بتقلب النشويات عامه. تقطع ما هو ده كيتو يا باسل. ماشي تمام. طب تقلل مش تقطع. لو كارب. ايوه لو كارب. تعرف اكيد الفيجانيزم نباتيه. وفي بقى اللي هو بتقعدي تاكلي مانجا 5 ايام. ده مش حلو خالص. مش ده اللي هو بيقولوا عليه كيميكال باين ولا كيمياء ده؟ دي بقى دايتات المنتديات. هتاكلي شيبسي بالخل 6 ايام. لا ما حدش بيعملها على شيء، عمري ما سمعتها. يعني بيعملوها على العصاير. تقفشي في حاجه وتقعدي. دي فكره فاشله تماما يعني. دي عامه مهمه قوي بجد والله. الحاجات دي فعلا نشأت على المنتديات. بس لان حد بتخسس لان انت عملت كل حاجه في نفس الوقت. يعني انت لو كلت صعب قوي تاكل من حاجه واحده بس كتير قوي حتى لو بتحبها. يعني هتلاقيها عملت لك كل حاجه. هتلاقيها قللت اكلك يعني غصب عنك. هتلاقي نفسك قللت اكلك خصوصا زي ما بقول لك هي ما بتعملش على شيبسي. يعني غالبا بتتعمل على عصير على بيض على اكل اصلا. يعني هتاكل منه كتير ازاي يعني. وهتلاقي نفسك عملت صيام متقطع لا اراديا. هي هتسبب ان انت تعمل كل انواع الدايتات بالظبط. ما بتعملش اي حاجه. ممكن تلاقي نفسك ما انت قاعد 5 ايام تاكل مانجا بقيت نباتي اهو. بس انت بس ده طبعا مش صح. دول بينزلوا ميه وبتحصل اغماءات وبتحصل حاجات كده. واول ما هترجع تاكل طبيعي هوبا تلاقي نفسك رجعتهم تاني. في ناس على فكره بتقول كده على الكيتو. انتوا عارفين كده؟ ايه هو الكيتو بقى بالظبط؟ الكيتو مش موضه ومش فات دايت ومش حاجه بتتعمل عشان نخس بسرعه ولا الكلام ده خالص. هو اصلا دايت علاجي. فكرته ان احنا بنشيل النشويات الصريحه من الاكل. بنشيل البطاطس والرز والمكرونه والعيش والسكر والفاكهه. وبيبقى اكلنا مينلي بروتين حيواني، لحمه وفراخ وبيض وكده، جبن وخضروات. فكرته اصلا او هو اتعمل ليه؟ اتعمل كعلاج للابيليبسي، النوبات الصرع. وفعلا حسن الحالات دي جدا جدا. بعدين هو بيحسن نوبات الصرع. لقوه ده بيقلل. لقوه ده بيحسن من حساسيه الانسولين. بيحسن من سكر الدم. فقالوا ايه ده؟ طب ما نعمله لمرضى السكر. لقوه بيحسن من حساسيه الانسولين. وفي دكاتره دلوقتي بتعالج بيه خالص ده. وهو بقى بيحسن من حساسيه الانسولين مرضى السكر. راح مخسسه. بس بقى اي حاجه بتخسس بتبقى موضه. فبقى موضه. فهو بقى موضه. بس هو اصله هو مش تخسيس. هو ثيرابيوتيك. هو حاجه علاجيه. بس اول ما لقوه بيخسس بسرعه راحوا حاطينه بقى ناحيه الايه؟ الدايت الكيميائي. ده بينزل لي 5 كيلو في الاسبوع. ده مش عارفه ايه الكلام ده كله. طب عندي هنا سؤالين. قولي. ليه اسمه كيتو؟ كيتوجينيك دايت لان الحاله اللي انت بتخش فيها لما بتقطع النشويات اسمها كيتوسيس. اوكي. دي الحاله كيميائيا اللي احنا جسمنا بيخش فيها لما بنقطع النشويات عشان يلاقي مصدر طاقه بديل للنشويات اللي هو الجلوكوز. فبيخش في حاله اسمها كيتوسيس فاسمه كيتوجينيك دايت. تاني سؤال بقى. ليه يعني انا النهارده لما اوقف اكل سكر ونشويات جسمي بياخد طاقه منين؟ من الكيتون. يعني الطاقه اللي انا هبقى فايق وايه من حاله الكيتوز دي بتطلع حاجه اسمها كيتون بوديز. هي اللي بتبقى خليك عندك طاقه. ده غير انه هو زيه زي الصيام المتقطع بيشغل اللايبوليسيس. بيشغل حرق الدهون. يعني احنا لما بنقعد فتره صايمين وبنقعد فتره كمان مقللين نشويات او شايلين نشويات زي الكيتوز ده بيخلي جسمي بيحرق دهون جسمي اكتر. عشان كده برضو الكيتو زيه زي الصيام. هتلاقي ناس كتير قوي بتقول لك ده بس اللي نزل لي الحته اللي عمرها ما نزلت. بس انا بسمع اقاويل كتير وممكن ابقى غلطان ان دايما المفروض يقولك في الكيتو يقولك كل دهون كتير. ايه بقى الفكره دي؟ ده يعني اول ما بدأ الكيتو هو بيقالوا يعملوا 70% دهون. 70% دهون. 70% دهون. دي من اكلي كله. دي فكره انا ما برشحهاش خالص. وده كتير جدا وصعبه اصلا جدا. صعبه جدا انك تعملها. انا بعمل كيتو بروتين بيس. ودايما بقول كلمه كيتو هو الدايت اللي هيدخلك في الكيتوس. يعني مجرد ما شلت النشويات انت كده اسمك كيتو. اعمله بقى بالطريقه اللي تعجبك. انا بعمله بروتين بيس. طب وهو مش مضر للناس اللي ما عندهاش الامراض اللي الكيتو بيعالجها؟ مش مضر بس ملوش لازمه. يعني لسه كريم كان بيقول لي انا جربته وهو بيتمرن طول اليوم. فمش هيضرك. انا بتسال السؤال ده طول الوقت. مش هتضر بس انت كده مش انديكيتد.
هو ملوش لازمه. فهو فايدته للناس اللي عندها مقاومه انسولين وعندها السكر بتاعها مش منتظم، الناس دي حياتها بتتغير على الكيتو، خلاص فجاه بقيت منتالي ستيبل وفعلا هو ما اشتغلش معايا اتظبط. مظبوط. بس عارف انا بسال ليه؟ لانه انا دلوقتي لما انت قلتي كلمه انسولين افتكرت حاجه من يمكن 4-5 سنين كانت طالعه موضه ان اللي عايز يخس يستعمل الألم بتاع الانسولين ده. بجد تاني بيعملوا ايه بالقلم بتاع الانسولين؟ بياخد مثلا واحده كل يوم او حاجه كده، وكانوا بيقولوا ان هو بيساعد ان انت هيخسسك لانه مش عارف بيعمل ايه. طب يا جماعه هو مضر؟ لا مش مضر. اول وطلعت مره اسمعها. لا انا اعرف ناس كانوا بيعملوا كده. لا هو ده ممكن يموت. وطلعت موضه انه بيجيبوا القلم ده، مش اللي هو ده الانسولين، القلم اللي هو بيتضرب في الفخذ ده، بتحطه هنا وبتحطه هنا. معقوله انسولين؟ والله انا عمري ما سمعت عن الموضوع ده. فهي بجد بقول لك طلعت موضه من 4-5 سنين انه يا جماعه اللي هيشك الانسولين اللي هو القلم بيتباع في الصيدليه عادي من غير روشتات من غير اي حاجه هيخس. ليه بقى؟ معرفش. بيسد المسام، بيسد العوزه يعني. انا عمري ما سمعت عن الحوار ده في حياتي، من اغرب الحاجات اللي سمعت عنها دلوقتي. اوعى اي حد ايا كان حالته في الدنيا يعمل كده. بس هو عامه الدايت اكتر حاجه بحس ان هي بتطلع عليها كلام. هو انت قلت حاجه دلوقتي مهمه قوي، دي حاجه طبعا باين جدا ان احتمال جدا تكون خطر، صح؟ في ناس بيبقى عندها استعداد تعمل حاجات كده استقتال، وما عندهاش استعداد تعمل دايت. يعني لو قلت له بطل سكر ايه بس هروح اخد دواء وهروح اخد حقنه. طب ما ليه يا جماعه؟ يعني الحاجات اللي احنا عارفينها بتشتغل معروفه. وفي الحاجات اللي بتطلع اعلانات برضو في الانترنت والتلفزيون اللي هو شاي دكتور مينج، شاي ينج الصيني. كل الحاجات دي بتلعب. بتتكلم صيني بعد ما تخلص وبتخس في الاعلان يعني. كل الحاجات دي بتلعب على نفس الفكره بتاعت ان احنا بندور على شورت كات، بدور على طريق مختصر، مع ان انا عارف يعني ما ناخدش الحاجات دي. حتى لو في حاجات فعلا مشروبات ممكن تزود الحرق بس مش هتخسسك. يعني انت لسه واكل بيتزا ده ما بيحصلش. بس لو انا اصلا بصوم وبتمرن ومظبط الدنيا، في فعلا مشروبات ممكن تدي زقه. بس الحاجات دي دايما بتشتغل على البليف ده او الاكسبكتيشن ده. انا متوقع ان انا في يوم من الايام هلاقي الطريق المختصر. ما فيش حلاوه من غير نار. ما فيش بالظبط. فيش. واللي احنا عارفين انه بيشتغل احنا عارفين انه بيشتغل، فاعمل المضمون. قلت لكم سيبوا الاكل من اول الحلقه. بالنسبه لسيبوا الاكل، ايه سيبوا الاكل دي؟ هي الحته الوحيده اللي هنسيب فيها الاكل ساعه الصيام، وبعدين هناكل يا جماعه. والله احنا بناكل. احنا بناكل يا جماعه. انا عايز اقول لكم كده ان انا باكل الناس في الاخر، يعني eventually بنبطل صيام وبناكل. هل ده بسبب ان انت لما بتطلعي في الفيديوز بتاعتك بتقولي للناس، بتتكلمي مع الناس بطريقه معينه كده اللي هو ايه، خش اعمل كده دلوقتي؟ انت عارفه ان كريم كان خايف منك قبل ما تيجي؟ لا مش عارفه الحقيقه. لا يا مان، كل ما اشوفك انت حاسس بتزعق لي يا مان بخاف. وانت بس خايف مني؟ لا ده انت حبيبي. صح. لا طب ما ينفعش تخاف مني، ده نعمل لك بلان مخصوص مكتوب لا عليها بس الزارو. ده احنا حبايب وصومتك يعني 16 ساعه بنتمرن مع بعض. ده كده ده بسبب ان انت كنت قبل كده فيتنس ترينر، فده كنت متعوده على بص هو مبدئيا الفكره بتاعت ان انا شديده او النظام بتاعي ستريكت او كده، مش هتشوفني كده الا بالمقارنه بحاجه. يعني أوكي. هتكون انت متعود على طريقه معينه او متوقع طريقه معينه او متوقع نصيحه معينه، وانا بالنسبه لك يعني بالنسبه لك بقول حاجه غريبه. مش ببقى قصده ابقى بقول حاجه غريبه، بس انا ببقى شايفه ان ده الصح. وانا شايفه ان الاكسبرت في اي مجال مش مفروض يطلع يقول للناس اللي هم عارفين. جايه من حماس يعني. جايه من حماس وجايه من ان انا انت قصدك على الطريقه ولا قصدك على لا هو بيتكلم على طريقه الالقاء في فيديوهاتك للناس اللي هي ما تعرفكيش. على فكره انا لو بتكلم في حاجه ما بحبهاش مش هتكلم بنفس الطريقه. بس انت عمر حد علق في الانترنت على السوشيال ميديا ان انت هو انت طب تحبي تقولي لهم ايه هذا دولار يعني هنا بقى قولي لهم على الكاميرا دي بس هي بس مش دايما صلي على النبي. في اللي هيقول كده تاني صلي على النبي في قلبي بالراحه كده. هي مش انا عمري ما حد قال لي مثلا، ما حدش قالها لي مره بعدوانيه، بس بيجي لي كومنتس على طريقتي وساعات بتبقى بالحلو. يعني في ناس بتقول لي انت طريقتك بتحمسني، ونفس الفيديو اللي بيحمس حد ممكن يبقى معصب حد تاني طبعا. فاحنا اجين بنتكلم في ان انا متوقع اشوف ايه. انا بالنسبه لي لو الحاجه دي بالنسبه لي لانها متوقع او متعود على حاجه معينه، يبقى دي بالنسبه لي حاجه غريبه. انا بحب قوي النوتريشن، وبالنسبه لي دي رساله، وانا اخترت ان انا ابقى بتكلم مع الناس اللي عندها مقاومه انسولين وسكر
بالذات يا جديدة وسمنه دي. بالذات. سيبنا كمل راضيه بس أنا لو آسف، سمحت. اتفضل. حد بعد كده بقى اتكلم. البيض ما بيعملش كوليسترول. ما قلتش كده. اتفضل يا ريت تتفرج على الفيديوهات قبل ما تهاجمني. اتفضلي. لا انا بهزر مع كريم عادي صاحبي ماشي يعني. اوكي. نسيت اصلا كنت بقول على الالقاء حماس انا اخترت ان انا اتكلم على الموضوع ده بالذات، اكتر حاجه بتكلم فيها لان دي مشكله منتشره جدا جدا جدا. هي فعلا ومش واخده حقها. وتاني لا، طالما حاجه منتشره جدا جدا يبقى المشكله مش في كل الناس. ما تقوليش الناس كلها فجاه ما بقاش عندها اراده، اكيد في حاجه غلط صح. وبغض النظر عن الهزار وكده بصراحه اتعصبت عليا ليه طيب؟ بغض النظر والله عن الهزار وكده، في ناس بتبقى محتاجه ان حد اللي هو يتكلم معاهم بطريقه اللي هو يعني تحس ان هو بيزقه علشان والله ما يقوم. زق ولا اي حاجه، وفي الاخر احنا هنعمل اللي احنا عايزينه، وفي الاخر ده انا هسمع النصيحه وهمشي عليها او مش همشي عليها براحتي. بس في الاخر انا دي ده الباشن بتاعي. انا بحب ده جدا. أنا بس اخترت ده بيبان في أتكلم فيه الفيديوز جدا. بصراحه، انا بحب ده جدا، ده بجد بيبان والله. الحمد لله، لان انا فعلا بحبه يعني. وبحبه بالنسبه لي دي رسالتي، دي ماي ميشن. ان انا الحد اللي عنده المشكله دي مش العيب فيك ولا المشكله فيك ولا هو جيناتي ولا انا خلاص بقى هو انا هفضل كده طول عمري خالص. وعلى فكره انا عايزه اقول حاجه. هو انت يا كريم يا كريم رأيك يا كريم انا خايف. انت مثلا سمعتني بتكلم على الدايت وجربت قبل كده تعمل كيتوجين، جربت انت قلت لي جربت تعمل كارنيفور. بالنسبه لك ده ستريكت دايت، حاجه ناشفه قوي وفي ايه يعني لا بالنسبه لي انا لا يعني، بس ده انا متعود على كده يعني، متعود ان دايما في حاجه بقى ملتزم بيها يعني. مش كده وخلاص. حتى لو حاجتين عكس بعض انضباط بالظبط يعني. في قواعد للموضوع. تعرفين ان انا بلاقي ردود افعال مختلفه تماما عن النظام بتاعي ده. يعني مثلا في ناس بتقول لي ايه ده، يعني انا باكل لحمه وملوخيه وبشبع وطول الوقت شبعان وهخس. ده رد فعل. رد فعل تاني بقى يعني ايه يعني عايش من غير مكرونه يعني على نفس الحاجه. فهي برسبكتيف. انا اخترت ابص لها ازاي. انا ممكن ابص لها ان انا اول مره هشبع في حياتي، لان انا عمري ما هقول لك قوم من على الاكل جعان. لو انا هعمل لك دايت سعرات انت هتقوم جعان وهتجوع طول الوقت. اكيد كلنا جربناه ان انا مقلل اكلي جعان. فانا عمري ما هعمل ده. فممكن ابص لها على ان دي حاجه هعملها على طول وهفضل طول الوقت شبعان. محدش هيقول لي بطل اكل امتى، او محدش هيقول لي كفايه كده وانا لسه جعان. وممكن ابص لها على ان انا محروم من دي. وعلى فكره هي الحاجه اللي انا محروم منها دي او الحاجه اللي اتاخدت مني دي هي اللي مخلياني دلوقتي قادر اصوم وقادر ما اجوعش. يعني احنا لما بنشيل اصلا المعجنات والسكر والحاجات دي كلها الجوع بيقل جدا جدا جدا. فهم كلهم بيكملوا بعض. يعني هشيل منك الحاجات دي فتلاقي نفسك اصلا قادر تصوم، مش هتبتدي بقى تفكر ان انا محتاج اصوم ومش عارفه ايه. بس عامه هي واضح ان الطريقه يعني في ناس كتير لان انت على اليوتيوب وعلى كل الشانلز اللي انت عاملاها الناس متقبله كده يعني، حتى لو هم بيتخضوا يعني. انا يعني في الاول خفت بس اللي هو فاهم ماشي اللي هو تمام. مش كل الناس انا بشوفها زي العسل ورقيقه وجميله. انا مش فاهم مالك انت بتشوف ايه بالظبط؟ معرفش والله. مالك تبعت لي الفيديوز الفيديوز اللي وصلت لك اللي بتعملي فيها باليه مائي دي هي دي. طيب ايه اللي جاي؟ ايه اللي جاي يعني ايه؟ قصدي انه قدام مثلا عايزه تفتحي مشروع كبير، في خطه في بلان الناس ممكن تبقى عارفاها. ممكن يكون في حاجات، بس انا بالنسبه لي الحاجات دي كلها مينز، كل دي طرق. الهدف بالنسبه لي ان انا اوصل لكل الناس اللي عايزه تتغير ومش عارفه تعمل ايه. والناس دي كتيره قوي يعني. وسط كل الناس اللي بتقول انت هتقرفينا وهو احنا في حاجه في حياتنا حلوه غير الاكل والكلام اللي طول الوقت بيتقال ده، في ناس فعلا نفسها تلاقي طريقه فعلا تخس بيها او تتعالج بيها او تبقى مش طول الوقت جعانه بيها. فانا نفسي اوصل لاكبر عدد من الناس دي ممكن، علشان اساعدهم يعملوا ده من غير ما يبقى طول الوقت جعان ومن غير ما يبقى طول الوقت متنرفز. ابقى شبعان وابقى وصلت اللي انا عايزه في صحتي بعدين في وزن. اميزنج. هتخس ان شاء الله احاول والله. هتعمل اللي انت عايزه حبيبي، هتكسر الدنيا. احنا عندنا بقى في سيزن 2 دايما بنعمل حركه جديده. ان احنا بنجيب تي شيرت عليها اللوجو بتاع البودكاست. هتبقى حلوه دي في التصوير، فجاه هتلاقي حاجه طايره اللي هي الاهرامات. ايوه عليها القلب، ده قلب كريم غالبا. اوكي تمام. اللي هي فوق هنا. فين قلب باسل؟ قلب باسل كبير قوي ما يسعش التيشيرت دي. فاحنا هنطلب من حضرتك
تمضيها لنا. نايس اي لايك. وهنعمل لعبه لسه ما كشفناش عنها، ماشي. هنعملها على السوشيال ميديا، ماشي. واللي هيكسب اللعبه دي هنبعت له التيشيرت دي هديه. ماشي. محمد امين. وعد، نورتينا وميرسي، وغالبا هنرجع نعمل حلقة تانية ممكن في سيزن 3 او 4 مثلا تكملة، ونشوف الناس اللي اتفرجت على الحلقة خست ولا لا، او بقوا صحيين اكتر ولا لا. ماشي. ولو في دايتس جديدة طلعت وبتاع نتكلم فيها كمان. نشوف بقى. انت تخيلي تيجي بقى سيزن 4 مثلا تقعدي تلاقي بقى كريم اوبيس بقى يا نهار اسود. انا جربت او الاقي بس جاله كورونا تاني مثلا. مثلا. ميرسي ميرسي ميرسي. تعمل تقلدني في كل حاجة. نفسي بقى. انا خريجة طب اسنان شمس. حلو. تمام. اتخرجت من الكليه وانا ما بحبش طب الاسنان خالص. لو أوكي. واحد عايز يبقى نوتريشن زي ما بقول لك، ليها قصص كتير، ليها طرق كتيره قوي، في شهادات كتيره قوي. تاني يوم قامت مكلماني قلت لها بس لحظه بصلي المغرب اصل انا حاسس ان على فكره انت قلت لي ان الاكل عجبك جدا، انا كنت حاطه لك كل الحاجات اللي بتحبها ده حقيقي. عشان بس نقول. لا ده حقيقي بجد. في الاول خفت بس اللي هو فاهم ماشي اللي هو تمام